هذه الوجوه. صراحة فاجأتني القاعة بحضور مكثف للشباب. هنا أول حاجة أنا نقول لكم واحد السر. ملي كتستطلع هاد الوجوه ديال القاعة قلت ودي الخطاب اللي أنا موجدو يمكن ما غيفهموش، اسمحوا لي، ولكن قلت لا، ملي جايين سمعوا العنوان غيفهموا وما غنبدلش الخطاب وغنتكلم معهم لأنني عندي ثقة كبيرة أنهم واعيين بكل شيء. لأجل ذلك أنا غادي مسألة السياسة نقدروا نقولوا كاين واحد الخصام بين الشاب وبين السياسة، وهذا الخصام أو هذه الخصومة ماشي طبيعية. هذه الخصومة مصطنعة. علاش؟ لأن نزول هذا اللي وصلنا هذا الخطاب أو هذه العلاقة الخصامية هذه العلاقة الخصام بين السياسة والشاب كما قلت هي مصطنعة، صيبات، صنعات. علاش؟ لأن الشاب في السبعينات في الستينات كان جميع المنابر أو جميع الصروح السياسية اللي عطاتنا المغرب الديمقراطي بالشكل الحداثي والحالي ديالو داروا شباب، ما دارش شي حد اخر. وملي كتطالع على نسميهم ابطال المغرب، الان ولينا كنصنعوا غير الابطال في الكره وفي الغناء، ولكن ما بقيناش كنصنعوا ابطال سياسيين. علاش ما كنصنعوش؟ قلت لكم ان هذا الامر هو مصطنع مصيب، لان الشباب انذاك اللي اسس الدوله الحديثه الان هو اللي اسس الاحزاب الكبرى، هو اللي اسس المبادئ الكبرى، هو اللي فرض على الانظمه انذاك او النظام انذاك، فرض عليه ان يقبل بالشاب وان يقبل بالسياسه وان يقبل بمشاركه الشاب في السياسه. لكن تم واحد الجدار بين هذا مزيان تاكد منه، كاين مشكل. كتسمعوني ياك؟ اذا تسمع نديرو غير واحد احسن. احسن دابا مزيان. اذا شال دابا غتخربق لنا الافكار. تبعين معايا وصلنا للجدار. داروا واحد الجدار بين الشاب، تصنع هذا الجدار بين الشاب وبين السياسي. هنا غنتسائلوا كيفاش يرى الشاب، كيفاش كنشوفوا الشاب في المغرب. كنشوفوا على انه، انا غنقول لكم دابا الزاويه الاخرى وعاد غنشوفوا الشاب كيفاش كيشوف السياسيين. كيشوف بانهم ما فاهمينش
ما واعيينش، ما مستعدينش يكونوا مشاركين فيما هو سياسي. نقدر نسمي هذا الشيء كامل بعبارة لا وجود للنضج السياسي لدى الشاب. في المقابل الشاب يرى السياسي بأنه هو اللي ما فاهمش، وهو اللي ما واعيش بمتطلبات الشباب، وهو اللي ما فاهمش الشاب. فهنا نشأت واحد العلاقة ديال الخصام بين الشباب وبين السياسة، إلى أن عبر الشباب على موقف، وخرج هؤلاء الشباب في احتجاجات. تما عاد قالوا ودي راه كاين واحد الجيل اللي هو شاب واللي خصنا نسمعوا ليه. لحسن الحظ أن عندنا في هذه البلاد واحد الملك أب ينصت للجميع، وسمع الخطاب ديال هاد الشباب وحاول يترجم ما سمعه في مبادرة أنا نسميها على أنها فرصة العمر للشباب. هذه المبادرة اللي هي عبارة على مساعدة الشباب ومساهمة الدولة في تشجيع الشباب للمشاركة في العمل السياسي، سواء في إطار حزبي أو في إطار غير حزبي. إذن من حق الشاب، وأتيحت له جميع السبل وأتيحت له جميع القنوات وأزيحت عنه الإكراهات. شنو هي الإكراهات اللي كانت؟ كان الإكراه المالي، ما كيقدرش الشاب باش يشارك في العمل السياسي، وكاين الإكراه الحزبي هو اللي تكلم عليه أستاذ يوسف الجياني حينما قال على أنه كاين أحزاب اللي ما عمرنا دوك الوجوه ما عمرهم ما تبدلوا. تكلم السي الجياني على 4 الولايات حكوميه في امريكا. كاين واحد البرلماني من نهار دار البرلمان الى ان وفاته المنيه، زعما وكاين وان ديك المدينه ما فيها حتى شي حد. هنا كتسائل كتقول ودي ان هاد الناس شكون اللي اختاروهم للأسف فئات معوزة كتبيع الصوت ديالها، واختاروه فئات ما عارفاش كاع علاش كتمشي للتصويت، ولكن المساهم الأكبر والحقيقي في وجود هاد اش غنسمي هاد الكوارث، المساهم الأكبر والحقيقي شكون هو؟ هو الناس اللي مزيانين ما كتمشيش تصوت. الناس اللي مزيانين كتقول لك حنا ما غنشاركوش كاع في هذا. هنا ولا واحد السلوك، وهذا السلوك للاسف ولا سلوك جمعي ولا سلوك عام ولا مسلمه ولا ايمان ولينا نؤمن به انه حتى شي حد ما قادر او ما باغي او عنده الرغبه او عنده الاراده الحقيقيه انه يمشي لصناديق الاقتراع ويصرخ. راه صرختك ماشي بالضروره تخرج للشارع وتقول صلحوا التعليم. على انت فين كنتي؟ فين كنتي ملي كانوا كيلعبوا لك في التعليم وكيلعبوا لك في الصحه وكيلعبوا لك في الساعه اللي انت كتفيق فيها؟ راه انك تفيق مع 7 وتشوفها فما كانت سميتها 8، هذا قرار سياسي، قرار ضد الطبيعه، قرار لا تقبله الطبيعه، ومع ذلك قرار سياسي. شكون اللي داروا؟ هذوك السياسيين. شكون اللي دار السياسيين؟ حنا، سواء بالمشاركه الفعليه والحقيقيه سواء بعدم المشاركه اللي قال عليها السي يوسف انها انذاك انت كدار بك السياسه. انا ملي كنلقى ان الشباب في المغرب تبارك الله راه 25%، راه الربع ديال الساكنه، ربع الساكنه او اكثر، هذا الا حسبنا الشباب غير حتى ل 29 سنه. ملي كنلقى الشباب كيشكلوا 25% من الساكنه، ولكن في الانتخابات يلا كتشارك 8%. هاد 8%
الاخرين فينا هما ما كاينينش. كاينين. شنو كيديروا؟ شادين التليفون ديالهم وداخلين الفيسبوك وكيسبوا في كل شيء. مزيان يكون عندك موقف، ولكن هذا الموقف طورو، غير به المنكر. ياك الرسول عليه الصلاه والسلام كيقول لك غيروا المنكر اما باليد او باللسان او بالقلب. انت عندك امكانيه تغيير المنكر باش باليد، انك